فاطمة برأيك مين بيكذب أكثر؟ الصغار ولا الكبار؟ الكبار. الكبار بكذبوا أكثر؟ يعني أنا دايما بقول لرفقاتي بدكم تخسروني كذبوا علي. كذبوا علي. كذب. الكذب والسرقة. الكذب والسرقة. والسرقة. أنا بيأسفني أقول لك بأنه نحن خلصنا. شباب كل الموجودين هون بدنا صفقة رائعة لفطومة يلي لونت.